راه 3 سنين وحنا شوفوا مول الطاكسي كيفاش كيتصرف معاها. كندرينيو في ال terrain. اي petit taxi ركبنا فيه كنقولوا ليه ال terrain ديال يعقوب منصور، تيحطنا تما. دابا حنا غير ملي قلنا لك يعقوب منصور قول لينا. اكثر من 30 ملعب كاين في يعقوب منصور. وغير سمعنا عمي. كل واحد عنده سميه ديالو. وعمي، صلي على النبي ونعل الشيطان. قول لينا، قولوا لي بالضبط فين وصافي. وكنتي مربيه وكتحترمي الانسان، ما كتهضرش معاك ديري les yeux ديالك، قولها. الكيت راه ما خدامش في الموسيقى، انا راه كنسمعك. ما مربياش انا. عندك بنتي الحق. ما ديرش les yeux ودنيا. عندك الحق. تهضر معايا. صار. انا ما مربياش، عندك الحق. نقولها لك. ويني مع اللي خلقني. عندك الحق. شكون انت باش تقول لها واش ما مربياش ولا ما ندير les yeux ونحضر راسي. ابا اخويا، شي message لهاد مول الطاكسي. شكون انت اصاحبي؟ شكون انت باش تقول لها انت ما مربياش اصاحبي؟ واحد العنصري تيكون شي عنصري. بزاف اصاحبي، تصارى هادي. جاوبوا. وشو هي مبرده معاه، فهمتي؟ ما بغاتش تقلق. ما توريش مبروك ما عليك. توريش الطاكسي ديالو، الله يهديك الوالد، ما توريش. كلشي ديال الله. عند الباصة، كنت مع الباصة راه يحبسها من عنده. اه بصح. ربي ما تطوروش يا لا، ما تبينوش، محال. ما طاكسي الزرقين ديال فين هادشي؟ راه 3 سنين. طاكسيات الزرقين. زرقين غاوقين، ما عرفتش اش مدير. طنجه واقيلا ولا؟ لا لا، اش قالت؟ منصور، شي حاجه المنصور. الرباط. وقيل الرباط، وقيلا الرباط. عرفت. الرباط، الله الا الرباط. المهم اخوتي، قولوا لنا انتم وين طاكسيات هادو، فين هادشي؟